Salam alaikum. Système diagramme de composition, analyse thermique, les différents types de diagrammes solides, liquides, diagramme avec miscibilité à l'état solide, diagramme avec non miscibilité à l'état solide, diagramme avec miscibilité partielle à l'état solide, les composés définis fusion congruentes, sous-composés définis fusion non congruentes, les projectiles, eutectiques, liquides, solides, les régions كيفاش كنحددوا لهم les phases ديالهم, les variétés allotropiques, traçage de la courbe de refroidissement, comment tracer expérimentalement un diagramme binaire, le diagramme de Tamin, la règle de Momo. دونك شرحنا كلشي بطريقه بسيطه وسهله وواضحه. غنبداو اول حاجه notion de phase، من بعد variance d'un système, diagramme de composition, analyse thermique, les différents types de diagrammes solides liquides, qu'un diagramme avec miscibilité à l'état solide ou qu'un diagramme avec non miscibilité à l'état solide. غادي نحط لكم واحد المشكله وغنطرح لكم واحد السؤال. المشكله هي كاينين مجموعه ديال الطلبه السنه الماضيه واللي قبل فاليداو هذا الموديل بواحد النقاط اللي مرتفعه. السؤال الا سولتيهم وقلتيهم علاش كنديروا دياغرام دو فاز ما غاديش يجاوبوك، وهذه مشكله. ولكن ان شاء الله الا تبعتوا معايا في هذا الفيديو وغادي نخدم معكم هذا الكور من الاول حتى الاخر، وانتم غتجاوبوني على السؤال علاش كنديروا دياغرام دو فاز وشنا هو الهدف منه وفاش كينفعنا في الحياة اليومية أو في المجال العملي ديالنا بالنسبة لهذا التخصص ديال الكيمياء. نبداو بأول حاجة لا نوسيون دو فاز. شنو هي لا نوسيون دو فاز؟ مفهوم المرحلة. لا فاز قال لك سي ليطا سو لاكيل اون تروفغا ان كونستيتيون ا او ان ميلونج دو كونستيتيون ا بلس بي. لا فاز هي واحد المرحلة اللي كنلقاو فيها كونستيتيون واحد ولا ميلونج ما بين دو كونستيتيون. وكيف كيعرف الجميع لا فاز فيها 3 ديال المراحل. كاينه لا فاز غازو، لا فاز ليكيد، لا فاز سوليد. هنا كيبان لي واحد دياغرام فيه لا تمبيراتور تاعها، وهنا كاينه لا بريسيون. دياغرام دو فاز تيبيك بور ان سول كومبوزون. تيبيك كنعنيو بها نموذجي، يعني كيكون غير ديال واحد كونستيتيون واحد. وهاد الدياغرام هذا راه ديال لو، وكان سبق ليا وشرحت كيفاش كنرسموا هاد الدياغرام دو لو. واخا تقلبوا اليوتيوب كامله ما غاديش تلقاو شي واحد شارح كيفاش كنرسموا الدياغرام دو لو. باش نوضح لكم هاد الدياغرام، فهنا كاين كريستال يعني عندنا ليطا سوليد، هنا كاين ليكيد، هنا الفابور يعني غاز. فاش كتكون عندنا هاد لا بريسيون في هاد لا تمبيراتور، يعني غير في هاد لا ريجيون كنلقاو السوليد. كريستال كتعني باللور يعني سوليد، يعني في هاد المجال هذا في هاد لا تمبيراتور ولا بريسيون كنلقاو كريستال شي حاجه اللي سوليد. جينا هنا الفوق في هذا المجال كنلقاو الليكيد، في هاد لا تمبيراتور ولا بريسيون كنلقاو غير ليكيد. وبالنسبه لهاد لا ريجون اللي عندنا لتحت فيها الفابور يعني الغاز. وهنا كاينه واحد لو بوين تي كنسميوها بوين تريبل اللي كتكون فيها 3 فاز ليكيد سوليد فابور. هنايا خاصكم تنتبهوا معايا مزيان وغادي تستافدوا معايا واحد المعلومه اللي مجموعه ديال الطلبه اللي ما عارفينهاش. قالك diagramme d'équilibre sert à représenter les domaines de stabilité des phases en fonction de plusieurs variables. هذه خوات تقراها ما غاديش تفهمها مزيان. diagramme d'équilibre رسم بياني، représenter يعني كيمثل لينا les domaines يعني المجالات كل واحد وعنده الحدود ديالو. de stabilité يعني الاستقرار ديال لا فاز en fonction de plusieurs variables بدلالة مجموعة من المتغيرات بحال لا كومبوزيسيون لا تمبيراتور لا بريسيون. لا كومبوزيسيون يعني فراسيون مولير ولا فراسيون ماسيك، لا تمبيراتور درجة الحرارة، لا بريسيون. هاد الدياغرام اللي كتشوفوا قدامكم راه غير ديال سول كومبوزون ديال H2O ديال الماء. الا شدينا الماء H2O الا رفعنا من درجة الحرارة، واش الماء يقدر يعطيك الماء القاطع ولا يقدر يعطيك جافيل؟ لا. الى زدنا درجه الحراره غيعطينا الفابور يعني غيتبخر لينا. الا كان عندنا في ليطا سوليد زدنا من درجه الحراره غيتحول لنا الليكيد. كتغير غير لا فاز ديالو من السوليد ليكيد، من ليكيد الفابور. وكيبقى لينا في كل فاز الماء، كيبقى H2O في ليطا سوليد، H2O في ليطا ليكيد، H2O في ليطا فابور. وكاينين شي كونستيتيون اخرين نقدروا نزيدوا من الضغط ودرجه الحراره يعطيونا لي فاريتي زالوتروبيك يعني ميم كومبوزي ولكن ديفيرون فورم. وهادشي غادي نتعرفوا عليه في هاد الكور. هاد الدياغرام هذا كنسميو دياغرام دو فاز تيبيك بور ان سول كومبوزون. اما الدياغرام اللي غادي نخدموا عليه في الكور ديالنا هو دياغرام بينير كيكون فيه دو كونستيتيون وكتكون فيه لا كومبوزيسيون يعني فراسيون مولير ولا فراسيون ماسيك، وكذلك لا تمبيراتور. لا كومبوزيسيون ملي كنقول فراسيون ماسيك ولا فراسيون مولير ملي كدير نتايا الميلونج ديال دو كونستيتيون. ضروري ملي كدير الميلونج راه خاصك
تكون عارف شحال ديال الكتله خلطتي مع الكتله الاخرى، ومن خلال لا ماس ديال لي كونستيتيون راه كتخرج نومبر دو مول، حيت لا ماس مولير راه معروفه ديال لي زيليمون شيميك في طابلو بيريوديك. دابا غنتقلوا للجزء الثاني، فاريونس دان سيستيم. دونك حتى واحد ما شارح هاد لا فاريونس، كاين فيديوهات في اليوتيوب ولكن صعيب تلقى شي واحد شارحها على حقها وطريقه. الا تبعتوا معايا ان شاء الله اكيد انكم غادي تفهموا لا فاريونس دان سيستيم. هنايا مجموعه ديال الطلبه كيرتكبوا الاخطاء في لا غولاسيون ديال لا فاريونس، كياخذوا غير غولاسيون وحده، ولكن هاد لا غولاسيون كتبدل على حساب شنو عندك نتايا في هذاك التمرين، شنو هو اللي كدرس ليه لا فاريونس، شنو هما العوامل اللي كاينين باش تحط لا غولاسيون ديال لا فاريونس صحيحه. المهم la variance d'un système est le nombre de facteurs que l'on peut faire varier indépendamment l'une des autres sans provoquer la rupture de l'équilibre. بكل بساطة لا فاريونس هي عدد العوامل اللي يمكن نحن نغيروها، وهاد العوامل ما كيكونوش مشابطين فيما بعضياتهم. شنو هما هاد العوامل؟ كاين درجة الحرارة، كاين الضغط. بحال دياغرام بينير عندنا عامل ديال درجة الحرارة، اما الدياغرام اللي شفنا ديال لو دياغرام دو فاز تيبيك اللي كيكونوا فيه جوج ديال العوامل، لا بريسيون اي لا تمبيراتور. لا فاريونس كتعرف بهاد العلاقة في كتساوي سي زائد جوج ناقص بي، ولكن بعض المرات كتبدل العلاقة. دونك تبعوا معايا وغادي تفهموا هاد العلاقة مزيان. نبداو اول حاجة، شنو هي هاد سي؟ بالنسبة لسي قالك لو نومبر دو كونستيتيون انديبوندون. لي كونستيتيون ما كيكونوش متعلقين فيما بعضياتهم، بحال الكلور بوحدو والصوديوم بوحدو. بكل بساطة الا كان عندك دياغرام تيبيك، هذه اللي شفنا دابا ديال اجدوزو، يعني غير كونستيتيون واحد، سي كتعطيه واحد. الا كان عندك دائما دياغرام بينير، يعني شي حاجه اللي ثنائيه، جوج ديال لي كونستيتيون، سي كتعطيها 2. بعض المرات كنديرو زائد جوج، وبعض المرات كنديرو زائد واحد. امتى كنديرو جوج؟ منين كيكون لو نومبر دو فاريابل انتونسيف، لا تمبيراتور لا بريسيون. يعني في الدياغرام ديال لو ديال كونستيتيون واحد كتكون فيه لا بريسيون ولا تمبيراتور كنديرو زائد جوج. اما هاد في لو نومبر دو فاز، هنايا قالك ملي كتكون عندنا لا فاز ليكيد ولا فاز سوليد، لا بريسيون ما عندهاش واحد التأثير. في هاد الحالة لا بريسيون كتكون نيغليجابل، وكنوليو كنديرو الدراسة ديال دياغرام ديال دو ديمونسيون، يعني كتكون فيه درجة الحرارة ولا كومبوزيسيون، وفي هاد الحالة كنديرو زائد واحد. في الدياغرام بينير كنديرو زائد واحد. اما الا كان عندنا دياغرام ديال سول كونستيتيون بحال اللي شفنا في الاول ديال اش دوزو، كنديرو زائد جوج حيت فيه درجة الحرارة ولا بريسيون. المهم غنديرو واحد الريزومي اللي بسيط. لا فاريونس كتساوي سي، مرة كنديرو زائد واحد، مرة كنديرو زائد جوج، موان في سي لو نومبر دو كونستيتيون انديبوندون. بحال الدياغرام الاول ديال اش دوزو فيه كونستيتيون واحد، سي كتعطيها واحد. عندك دياغرام بينير شي حاجة اللي ثنائية، سي كتعطيها 2. كنديرو زائد واحد الا كان فاريابل انتونسيف واحد، بحال الدياغرام الاول فيه عامل ديال درجة الحرارة وعامل ديال الضغط، كنديرو زائد 2. الدياغرام بينير كاين عامل واحد ديال درجة الحرارة، كنديرو زائد واحد. بالنسبة لفي نومبر دو فاز، الليكيد والغاز كتحسب ليهم فاز وحدة، الا كانوا دو ليكيد كتحسب فاز وحدة، اما السوليد لا، كان عندك دو سوليد كتحسب دو فاز. دابا غنتاخدو الجزء الثالث، دياغرام دو كومبوزيسيون. هنا خاص كلشي يتبع معايا لان هذه هي لا باز ديال دياغرام دو فاز. Dans un diagramme binaire, le diagramme de composition sont traduits par un segment de droite et main dans les extrémités des segments matérialisant les deux constitutions A et B pures. نتابعوا معايا هنايا مزيان. diagramme binaire يعني دراسة ديال دو كونستيتيون. على سبيل هذا المثال لي كونستيتيون هما A و B. diagramme binaire دونك نأكد لكم في هاد لي زاكس اللي واقفين فيرتيكال يعني عموديا كتكون فيهم درجة حرارة، اللي على اليمين ولا اللي على اليسار اللي واقفين كتكون فيهم درجة الحرارة. اما لتحت افقيا
كتكون لا كومبوزيسيون يعني الفراكسيون ماسيك ولا الفراكسيون مولير. في هاد الجهه على اليسار ا كيكون في ليطا بور، والجهه على اليمين بي كيكون في ليطا بور. هنا خاصكم تنتبهوا معايا مزيان واحد القضيه، كيفاش كنقراو لا كومبوزيسيون ديال اي اليمون عندنا في هاد الدياغرام. الدياغرام بينها كاين دو كونستيتيون، على سبيل المثال قلنا ا و بي. مثلا الى بغيت لا كومبوزيسيون ديال ا كتبدا من الجهه المقابله ديالها، يعني من جهه بي. غنحسب 0 10 20 30 حيت ملي كنوصل ا كتكون 100% اللي هي واحد. الا قلتي فراكسيون مولا كتساوي واحد يعني ا في ليطا بيغ. كذلك نفس الشيء لا كومبوزيسيون ديال بي كتبدا من جهه ا. الا عطاك شي تمرين قال لك 30% بالنسبه لبي، غتمشي من جهه ا وغادي تحسب 30%، غدير 10 20 30. الا قال لك 40% بالنسبه لا غتمشي من جهه ديال بي وغادي تحسب 40%، غدير 10 20 30 40. هادشي بلاصه ديال 60. دائما لا كومبوزيسيون ديال ا كتبدا من جهه ديال بي، ولا كومبوزيسيون ديال بي كتبدا من جهه ديال ا. وهاد لي زاكس نعاود اللي كيكونوا عموديا كتكون فيهم درجه حراره. دونك هادشي اللي كاين هنايا ترجمتهم لكم. عقلوا على هاد لاباز راه مهمه بزاف، ومنها غادي نطلقوا وغادي تعرفوا على مختلف لي دياغرام بينير اللي كاينين. دابا غنخدموا واحد ليكزارسيس، وهنا غادي تكون الانطلاقه ديالنا كيفاش كنرسموا لي دياغرام دو فاز. المهم الدياغرام اللي عندنا دياغرام بينير ديال دو كومبوزي. السؤال الاول ريبريزونتي لو دياغرام دو كومبوزيسيون Na2 P2O5. كيف ذكرنا في الاول لي دو زاكس فيرتيكال اللي واقفين راسين اللي على اليسار وعلى اليمين كتكون فيهم درجه الحراره لا طومبيراتور. اما هاد لاكس اللي عندنا تحت افقيا كتكون فيه لا كومبوزيسيون. كنحافظوا على نفس الترتيب. Na2O جان على اليسار كنحطوه على اليسار، P2O5 جان على اليمين كنحطوه على اليمين. لا كومبوزيسيون ديال Na2 او كتبدا من الجهه المقابله، يعني من الجهه ديال P2O5، يعني 0% ديال Na2O كاينه في بلاصه ديال P2O5. دونك هادشي تعرفنا عليه، ونفس الشيء بالنسبه P2O5. السؤال الثاني كالكولي لي بورسونتاج اون مول دي ميلونج كوريسبون اون كومبوزي سويفون. عطاونا 4 ديال لي كومبوزي خاصنا نحسبوا ليهم لي بورسونتاج اون مول. فين كيتواجدوا لينا هاد 4 ديال لي كومبوزي في الدياغرام ديالنا؟ غادي نوريكم واحد الطريقه سهله وبسيطه، وهي اللي غادي نبقاو نستعملوا في جميع ليكزارسيس اللي غادي نديرو. كيف ذكرت عطاونا 4 ديال لي كومبوزي، كل كومبوزي خاصني نحدد فين بلاصه جاني في الدياغرام. انت كتشوف شنو عندك في الدياغرام. عندي Na2O وعندي P2O5. غادي نشد هذاك Na2O غادي نديرو بين قوسين وغنسميه A. غنشد P2O5 غادي نديرو بين قوسين وغادي نعطيه B. هذيك A و B هما اعداد شحال كيمثلوا لينا من Na2O شحال كيمثلوا لينا من P2O5. يعني من هاد الكومبوزي Na4 P2O6 خاصني نخرج شحال عندي من Na2O وشحال عندي من P2O5. دونك الطريقه سهله. الا لاحظتي معايا في هاد الكومبوزي عندي Na4، اما هنا عندي Na2. اذا هاد A شنو هو العدد اللي غادي نعطيه باش نحصل على Na4؟ دونك غادي نعطيه جوج. في هاد الكومبوزي عندي P2 وهنايا عندي P2، يعني هاد B غادي نعطيه واحد. انت باش تتاكد جوج مضروبه في Na2 كتعطيك Na4. جوج ديال الاكسجين و5 ديال الاكسجين هي 7 ديال الاكسجين. وبالنسبه ل P2 في هاد الكومبوزي عندي P2 وهنايا راه عندي P2. دونك هذه الخطوه الاولى، خرجنا من هذا الكومبوزي شحال عندنا من Na2 وشحال عندنا من P2O5. الخطوه الثانيه خاصني نحدد فين بلاصه جاني في الدياغرام. هنايا طالبين منا بورسونتاج اون مول، يعني نسبه مئويه، سواء كناخذوها بالنسبه ل Na2O ولا بالنسبه ل P2O5. انا خديتها بالنسبه ل Na2O اللي عنده جوج على لاصوم ديالهم، جوج زائد واحد، وكنضربها في 100 كتعطيك 66.66%. الا بغيتي تاخذها بالنسبه ل P2O5 عنده واحد على لاصوم ديالهم واحد زائد جوج كتضرب في 100 كتعطيك 33.33%. اشنو كتعني خديتها بالنسبه ل Na2O ولا عندك اختيار اخر تاخذها بالنسبه ل P2O5؟ طريقه سهله. هاد الكومبوزي Na4 P2O6 باغي نحطو في الدياغرام. انا قلت خديته بالنسبه ل Na2O، غتمشي حتى في الدياغرام ل Na2O وغادي تحسب 66.66%. غادي تجيك هنايا، يعني غتمشي من هاد Na2O تعطيك 0% 10% حتى 66.66% غتجيك هنايا. الا خديتي بالنسبه ل P2O5 33.33%، غتمشي الدياغرام من P2O5 وغادي تحسب 0% 10% 20% 30%. دونك 33.33%
في المية فاصلة 33 غتجيك هنايا، يعني نفس البلاصة. سوا خديتي من ان ادو غادي تجيك هنايا، سوا خديتي من بي دو او 5 غادي تجيك في نفس البلاصة. غادي تحط الكومبوزي ان ا 4 بي دو او 7. كيف لاحظتوا معايا طريقة سهلة وبسيطة غادي نطبقوها على لي 3 كومبوزي اللي بقاو لينا. بالنسبة للكومبوزي الثاني ان ا 2 بي دو او 6 غادي نشد الكومبوزي الاول اللي عندي في الدياغرام اللي جانا على الجهة ديال اليسار ان ا 2 او غنديرو بين قوسين وغادي نعطيه ا، والكومبوزي الثاني بي دو او 5 غنديرو بين قوسين وغادي نعطيه بي. ومن هذا الكومبوزي الثاني غادي نخرج شحال عندي من ان ا 2 او شحال عندي من بي دو او 5. نبداو بهذا الكومبوزي ان ا 2 او. الا مشينا لهذا الكومبوزي غنلقاو ان ا 2 وهنا عندي ان ا 2، يعني هاد ا خاصني نعطيه واحد. الا مشينا لهاد الكومبوزي الثاني عندي بي 2 وفي الكومبوزي عندي بي 2، يعني هاد بي غادي نعطيها واحد. انت باش تتاكد واحد مضروبه في ان ا 2، ها هي ان ا 2 في الكومبوزي. الاكسجين عندي هنا واحد وهنا 5، هي سد الاكسجين ها هي كاينه في الكومبوزي. بي 2 عندي في الكومبوزي وعندي هنايا، دونك عندي كلشي صحيح. بورسونتاج اون مول بغيتي تحس به بالنسبه لان ا 2 او، ولا الاختيار الثاني تحس به بالنسبه لبي 2 او 5، دونك كيجيونا في نفس البلاصه. انا خديته بالنسبه لان ا 2 او، عنده واحد على لاصوم ديالهم، واحد زائد واحد هي ان دومي مضروبه في 100 هي 50%. يعني هاد الكومبوزي الثاني غيجيني 50% في الدياغرام بالنسبه لان ا 2 او، ولا بالنسبه لبي 2 او 5 غيجيني الوسط. الا لاحظتوا معايا هاد الكومبوزي الثاني جاني في الدياغرام الوسط 50%، بالنسبه لان ا 2 او ولا بي 2 او 5 50% كتجي في الوسط ديال الدياغرام. نفس الطريقه بالنسبه لي دو كومبوزي اللي بقاو لينا. الكومبوزي الثالث ان ا 6 بي 2 او 8، هنا عندي ان ا 2 وهنا عندي ان ا 6. هاد ا شنو هو العدد اللي غادي نعطيه باش نحصل على ان ا 6؟ غادي نعطيه 3. هنا عندي بي 2 هنا بي 2، يعني بي غنعطيها واحد. هادشي ساهل وبسيط ديجا تكلمنا عليه، دونك ديجا درناه، دونك كلشي باين. انا خديت بورسونتاج مول بالنسبه لان ا 2 او اللي عنده 3 على لاصوم ديالهم 3 زائد 1 ضربتيها في 100 تعطيك 75% بالنسبه لان ا 2 او. اخر كومبوزي ان ا 2 بي 4 او 11، عندك ان ا 2 هنايا وان ا 2 هنايا، غتعطيه واحد. هنايا عندك بي 4 وهنايا بي 2، هاد بي خاصك تعطيه جوج باش تحصل على بي 4. بورسونتاج مول درتو بالنسبه لان ا 2 او اللي عنده واحد على لاصوم ديالهم 1 زائد جوج، الا ضربتيها في 100 كتعطيك 33.33. الا لاحظتوا معايا طريقه سهله وبسيطه هي اللي غنبقاو خدامين عليها في ليكزارسيس اللي غنديرو في الفيديوهات اللي جايين. هنا غادي نعطيكم واحد الفكره. دونك الا كنتو ذكيين في بعض ليكزارسيس كيعطيك نسبه مئويه ديال هذاك الكومبوزي اللي مجهول، دونك من خلال هذيك النسبه المئويه خاصك تعطيهم فورمي شيميك ديال هذاك الكومبوزي. يعني هاد الطريقه اللي وريتها لكم دابا غادي توليو تخدموها بالعكس، وهادشي غادي نشوفوه في مجموعه ديال ليكزارسيس اللي غادي نديروهم في الفيديوهات اللي جايين. دابا غنتساقروا شي حاجه اللي سهله، هذه غير تذكير. فراكسيون مولير كنرمزوا ليها باكس. فراكسيون مولير بالنسبه لاكس كتساوي لا كونتيتي ديال بي على لا كونتيتي ديال ا زائد بي. يعني الفراكسيون مولير ديال بي كتساوي نومبر دو مول ديال بي سيغ لو نومبر دو مول توتال اللي هو ان ا بليس ان بي. نفس الطريقه بالنسبه للفراكسيون مولير ديال ا كتساوي نومبر دو مول ديال ا سيغ نومبر دو مول توتال اللي هو ان ا بليس ان بي. دونك هذه راه ساهله غير تذكير كلشي عارفه. وكاينه الفراكسيون ماسيك، الرمز ديالها هو هذا، كنرمزو لها بهذا الرمز. مثلا الفراكسيون ماسيك بالنسبه لبي كيساوي لا ماس ديال بي على لا ماس ديال ا بليس لا ماس ديال بي. يعني الفراكسيون ماسيك ديال بي كتساوي لا ماس ديال بي على لا ماس توتال اللي هي لا ماس ديال ا بليس لا ماس ديال بي. ونفس الطريقه بالنسبه للفراكسيون ماسيك ديال ا دي راه ساهله. دابا غندوزو لرابع حاجه، اناليز thermique. L'analyse thermique repose sur l'étude de la variation au cours du temps de la température d'un système en refroidissement et traduit la restitution partielle de l'énergie thermique qu'il y avait emmagasinée. L'analyse thermique. L'analyse هو التحليل. thermique شي حاجه حراريه. L'analyse thermique repose sur l'étude de la variation au cours du temps، يعني مبني على الدراسة ديال واحد المتغير خلال الزمن اللي كتكون فيه درجة الحرارة ديال سيستم في واحد النظام اون غوفغواديسمون. الغوفغواديسمون هو التبريد. مثلا عندك واحد المادة بقيتي كترفع من درجة الحرارة ديالها حتى 600 دوغري سيلسيوس ولا 700 دوغري سيلسيوس ولا 800 دوغري سيلسيوس الى غير ذلك. شديتي هذيك المادة مابقيتيش كترفع من درجة الحرارة، حطيتيها مثلا في الطبيعة، غادي تلاحظ بان درجة الحرارة ديال هذيك المادة كتنخفض مع مرور الزمن. قال لك il traduit la restitution partielle de l'énergie thermique qu'il avait emmagasinée، يعني هادشي كيترجم لينا الاسترداد الجزئي ديال هذيك الطاقة الحرارية اللي مخزنة. دونك هادشي هو لاناليز تيرميك. ولكن باش نفهموا هاد لاناليز تيرميك ضروري خاصنا واحد التجربة.
Exemple de manipulation d'analyse thermique. Traçage de la courbe de refroidissement d'un mélange de paradichlorobenzène ou naphtaline. في هاد المانيبيلاسيون خاصنا نتراسي واحد لا كورب اللي فيها الغفرواديسمون، يعني درجة الحرارة غتبدا تنخفض نينا مع مرور الزمن. دير واحد الميلونج اللي فيه باراديكلوروبنزين والنفطالين. دونك في التجربة شنو عندنا؟ في الديبار عندنا الميلونج ديال باراديكلوروبنزين والنفطالين عند درجة الحرارة 80 دوغري سيلسيوس. من بعد غنديرو الغفرواديسمون التبريد، يعني درجة الحرارة غتبدا تنخفض نينا مع مرور الزمن. يعني كل مدة زمنية معينة حنا اللي كنحدوها كنشوفو درجة الحرارة ديالها. إلا لاحظتو معايا الغفرواديسمون مشى حتى لدرجة الحرارة 28 دوغري سيلسيوس. دونك حصلنا على واحد المنحنى على هاد الشكل هذا. إلا لاحظتو معايا في درجة الحرارة 50 دوغري سيلسيوس هاد المنحنى مشى في انخفاض، من بعد ارتفع نينا في هاد لا طومبيراتور 50 دوغري سيلسيوس وعاود تاني انخفض. في هاد الحالة الميلونج اللي عندنا فيه الليكيد بليس سوليد بعد ما كان عندنا غير الليكيد. دونك هنايا عندنا الليكيد بليس سوليد. دابا غنتقلو لا ديمونستراسيون ديال الفورميل ماتيماتيك دو لا كورب داناليز تيرميك. لا فيتيس ديال الغفرواديسمون كتكون متعلقة بلا ديفيرونس ديال درجة الحرارة ديال لا طومبيراتور. لا ديفيرونس ديال لا طومبيراتور كيساوي ليا لا طومبيراتور ديال غيال ناقص لا طومبيراتور اللي عندي في ليطا ستاندار، يعني لا طومبيراتور دو ريفيرونس. لا فيتيس ديال الغفرواديسمون كتساوي ناقص دي دو تي، هادي ديال لا طومبيراتور سيغ دي دو تي هادي ديال الزمن كتساوي ك دلتا تي، وهاد دلتا تي هي الفرق ديال درجة الحرارة، يعني لا طومبيراتور ريال ناقص لا طومبيراتور اللي عندي في ليطا ستاندار. لا فيتيس ديال الغفرواديسمون مرتبطة بدرجة الحرارة، يعني انا خاصني نخرج هاد لا ديفيرونس ديال لا طومبيراتور. الا خرجت دي دو تي ديال لا طومبيراتور على اليسار و دي دو تي ديال الزمن على اليمين غادي نحصل على دي دو تي سيغ تي موان تي في ليطا ستاندار كتساوي موان ك دي دو تي. ندخل الانتيغرال في هاد الطرف اللي على اليسار وندخل الانتيغرال في هاد الطرف اللي على اليمين. الانتيغرال ديال دي دو تي سيغ تي هو الان دو تي، ولكن هنا عندنا تي موان تي في ليطا ستاندار. هاد تي في ليطا ستاندار راه غير كونستانت ثابته، لان هاد لا طومبيراتور تي في ليطا ستاندار كتكون معروفه، عدد اللي معروف ماشي بحال هاد تي. يعني ما غندير الانتيغرال ديال دي دو تي سيغ تي موان تي في ليطا ستاندار هي الان دي تي موان تي في ليطا ستاندار. الانتيغرال ديال موان 4 دي دو تي كيساوينا موان ك عامل تي موان تي اللي عندنا في ليطا ستاندار. باش نحيدو الان كندخلو الاكسبونونسيال. الا دخلت الاكسبونونسيال على الجهه ديال اليسار خاصني ندخلو على الجهه ديال اليمين، يعني كنرفع بالاكسبونونسيال. دونك الاكسبونونسيال غيحيد لي الان غتبقى لي تي موان تي في ليطا ستاندار اللي هي دلتا تي. ولا رفعت هادشي اللي عندي جهه اليمين اكسبونونسيال دلتا تي كتساوي اكسبونونسيال موان ك عامل تي موان تي في ليطا ستاندار. وإلا لاحظتو معايا لا طومبيراتور ديكخوا اكسبونونسيالمون اون كور دي طون، يعني درجه الحراره كتقل مع مرور الزمن. كورب داناليز تيرميك كا دان كور بور، يعني لي كورب داناليز تيرميك غتولي تشوفهم بحال هاد الشكل. هنا عندنا كور بور يعني غير كونستيتيون واحد في ليطا بور، في الحاله اللي كيكون وحده. فهاد لا كورب داناليز تيرميك فيها ثلاثه ديال المنحنيات، كاين هذا الاول وهذا هو الثاني وهذا هو الثالث. الاول كتكون فيه لا فاز ليكيد، حيت في لي كورب داناليز تيرميك كنشدو واحد الماده كنبقاو نشوفيو حتى لا فاز ليكيد. الا بغينا نحسبوا لا فاريونس كيف ذكرنا في الاول، لا فاريونس كتساوي سي مره كنديرو زائد واحد مره كنديرو زائد جوج ناقص في سي نومبر دو كونستيتيون انديبوندون. هنا عندنا كور بور يعني غير واحد كونستيتيون واحد، كنديرو زائد واحد في الدياغرام بينار حيت عندنا فاريابل انتونسيف واحد اللي هو درجة الحرارة. بالنسبة لفي عندنا فاز وحدة اللي هي الليكيد، اذا سي كتساوي واحد زائد واحد في كتساوي واحد، دونك واحد زائد واحد ناقص واحد كيعطينا واحد، اذا لا فاريونس كتساوي واحد. فهاد لو باليي هذا المنحنى الثاني الليكيد كيعطينا فيه السوليد، لو باليي كتكون فيه درجة الحرارة ثابتة، الليكيد كيعطينا السوليد. الا بغينا نحسبوا لا فاريونس كتساوي سي، في الحالة هي واحد زائد واحد نومبر دو فاز جوج، اذا واحد زائد واحد ناقص جوج هي زيرو. اخر منحنى كيكون عندنا غير السوليد. إلا بغينا نحسبو لا فاريونس كتساوي سي هي واحد زائد واحد نومبر دو فاز واحد، دونك واحد زائد واحد ناقص واحد، لا فاريونس كتعطيكم واحد. دابا غنتساقلو لخامس حاجة واللي مهمة، لي ديفيرون تيب دو دياغرام ليكيد سوليد.
غادي نبداو باول حاجه دياغرام افيك نون ميسيبيليتي على ليطا سوليد. قبل ما نتكلم على لا ميسيبيليتي خاصكم تعرفوا واحد الحاجه اللي مهمه بزاف في الدياغرام بينير. كومون تراسي اكسبيريمونطالمون ان دياغرام بينير. دابا وصلنا لواحد المرحله اللي مهمه بزاف، وهي كيفاش كنرسموا هاد لي كورب داناليز تيرميك، وانطلاقا من لي كورب داناليز تيرميك كنرسموا لو دياغرام بينير. طريقه سهله، كنشدوا لي فيول اي سي اللي هما هادو. بالنسبه للفيول اي سي الاول فيه كومبوزي ا في ليطا بور، يعني غير بوحدو. اما في الفيول اي سي السادس كيكون فيه الكومبوزي بي في ليطا بور، وهاد الجوج وثلاثة وربعة الخمسة كيكون فيهم الميلونج ما بين ا و بي، ولكن كنكونوا عارفين شحال درنا ديال لا ماس ديال ا و ديال بي. الا كنا عارفين لا ماس راه كنجبدوا لو نومبر دو مول، حيت لا ماس مولار راه معروفه ديال لي زيليمون شيميك اللي كاينين في طابلو بيريوديك. من بعد كناخذوا هاد البانس اون بوا اللي كنشدوا به هاد لي فيول اي سي. من بعد كنشدوا كل فيول اي سي كنديروها في واحد شوف بالون باش نرفعوا من درجه الحراره ديالها. بالنسبه للكومبوزي ا في ليطا بيغ والكومبوزي بي في ليطا بيغ كيكونوا واحد لي كورب سوليد. من كنبداو نرفعوا من درجه الحراره كنوقفوا حتى لا طومبيراتور دو فوزيون ديالهم، يعني درجه الانصهار ديالهم. وكذلك بالنسبه للفيول اي سي الثانيه والثالثه والرابعه والخامسه كنبقاو نشوفيو حتى كيولي عندنا ليكيد. من بعد كنديروا ليهم الغوفواديسمون لاناليز تيرميك كيف وضحنا سابقا. بالنسبه تيب 1 الكومبوزي ا في ليطا بور، من درنا ليه لي شوفمون حتى لدرجه الانصهار ديالو، ومن بعد وقفنا ودرنا الغوفواديسمون لاناليز تيرميك فاسيون مولير بالنسبه لبي كتساوي 0، حيت في الحاله في ليطا بيغ فاسيون مولير كتكون كتساوي 1. من بقينا كنديرو الغوفواديسمون يعني انخفاض درجه الحراره بدلاله الزمن، وصلنا عند درجه الحراره 1160 دوغري سيلسيوس. لقينا واحد لو باليي، هاد لو باليي كتكون فيه درجه الحراره ثابته ما كتغيرش لنا درجه الحراره. يعني انت ملي كدير هذاك الترمومتر في الفيول اي سي وكتبقى تشوف في الكرونومتر كتلاحظ بان في هذاك لو باليي درجه الحراره وقفات ما بقاش كتنخفض، تما كنقولوا عندنا واحد لو باليي اللي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. من بعد درجه الحراره كتبدا تنخفض مع مرور الزمن. اما بالنسبه لو تيب 2 الغوفواديسمون مشانينا حتى لا طومبيراتور 1140 دوغري سيلسيوس، لقينا واحد التغيير مفاجئ في هذا المنحنى. يعني غير هذاك الكورب اللي كان عندنا في لا فاز ليكيد ملي كيوصل لهاد درجه الحراره 1140 دوغري سيلسيوس كنلقاو الليكيد بلي سوليد. من بعد كيمشي الغوفواديسمون حتى لدرجه الحراره 1100 دوغري سيلسيوس كنلقاو واحد لو باليي اللي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. بالنسبه لو تيب 3 كيمشي الغوفواديسمون حتى درجه الحراره 1118 دوغري سيلسيوس الليكيد كيعطينا السوليد، وكيمشي الغوفواديسمون حتى لهاد لو باليي اللي جانا في درجه الحراره 1100 دوغري سيلسيوس. بالنسبه لو تيب 4 كيمشي الغوفواديسمون حتى 1195 دوغري سيلسيوس الليكيد كيعطينا السوليد، وكيمشي الغوفواديسمون حتى لهاد لو باليي اللي جانا في 1100 دوغري سيلسيوس. لو تيب 5 الغوفواديسمون كيمشي حتى 1300 دوغري سيلسيوس الليكيد كيعطينا السوليد، وكيمشي الغوفواديسمون حتى ل 1100 دوغري سيلسيوس كنلقاو هاد لو باليي. نفس الطريقه بالنسبه لو تيب 6 الغوفواديسمون كيمشي حتى ل 1330 دوغري سيلسيوس كنلقاو هاد لو باليي اللي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. دابا كيبقى لينا كيفاش كنرسموا لو دياغرام بينير انطلاقا من لي كورب داناليز تيرميك. الدياغرام بينير كيف ذكرنا في الاول كيكونوا واحد لي دو زاكس فيرتيكال اللي كيكونوا واقفين راسيا، اللي هما هادو اللي على اليسار وعلى اليمين كتكون فيهم درجه الحراره. دياغرام بينير رسم بياني ثنائي، عندنا دو كونستيتيون على سبيل المثال ا بي، ا على اليسار و بي على اليمين. الفراكسيون مولير ديال ا كتبدا من جهه بي، يعني 0% ديال ا كاينه في بلاصه ديال بي، ونفس الشيء بالنسبه لبي، وهادشي تكلمنا عليه سابقا وقلنا لا كومبوزيسيون كتكون في هذا المحور الافقي اللي كاين لتحت. غنبدا باول حاجه لو تيب 1 الفراكسيون مولير ديال بي كتساوي 0.
اما الفراكسيون مولير ديال ا في هاد الحاله راه كتساوي واحد، حيت الكونستيتيون ا في ليطا بور. دونك كاين هنا في هاد البلاصه هادي الغوفغواديسمون قلنا مشى حتى لدرجه الحراره 1160 دوغري سيلسيوس. لقينا واحد لو بالي اللي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. غنمشي انايا هاد لا كومبوزيسيون اللي هي 0% بالنسبه لبي و100% بالنسبه لأ، درجه الحراره 1160 دوغري سيلسيوس اللي هي هادي، وغندير واحد النقطه بالاحمر. من بعد الغوفغواديسمون كيمشي ليا ما غاديش نلقى واحد تغيير مفاجئ في لاكورب داناليز تيرميك. غنمشي لو تيب 2. الفراكسيون مولير كتساوي 0.2 بالنسبه لبي، دونك هي هذه. درجه الحراره 1140 قلنا اللي كيتعطينا السوليد، دونك غنمشي لهاد لا كومبوزيسيون 0.2 بالنسبه لبي، غندير واحد لو بوين هنا في هاد لا طومبيراتور ديال 1140 دوغري سيلسيوس. من بعد كيمشي الغوفغواديسمون حتى لهاد لو باليي اللي جانا في درجه الحراره 1100 دوغري سيلسيوس، دونك متسناه بهاد المثلث اللي بالاحمر. نفس الطريقه بالنسبه لي كورب داناليز تيرميك اللي بقاو لينا. لو تيب 3 الغوفغواديسمون مشى لينا حتى ل 1118 دوغري سيلسيوس في لا كومبوزيسيون 0.4 اللي هي هذه، دونك درجه الحراره 1118 دوغري سيلسيوس جاتنا في هذا البوان هذه. كيمشي الغوفغواديسمون حتى ل 1100 دوغري سيلسيوس، دونك متسناه بهذا المثلث. لو تيب 4 الفراكسيون مولير كتساوي 0.6 بالنسبه لبي، دونك هي هذه. الغوفغواديسمون مشينا حتى ل 1195 دوغري سيلسيوس، دونك متسناه بهذا البوان بالاحمر، دونك هنا الليكيد كيعطينا السوليد. كذلك غيمشي الغوفغواديسمون حتى ل 1100 دوغري سيلسيوس، دونك متسناها بهذا المثلث اللي بالاحمر. دونك الطريقه راه سهله. لو تيب 5 الفراكسيون مولير كتساوي 0.8، هذه بالنسبه لبي، دونك هي هذه. الغوفغواديسمون كيمشي لينا حتى ل 1300 دوغري سيلسيوس، الليكيد كيعطيني السوليد، دونك هاد لا طومبيراتور متسناها بهاد لو بوين اللي بالاحمر. من بعد كيمشي الغوفغواديسمون حتى درجه الحراره 1100 دوغري سيلسيوس، اللي لقينا واحد لو بالي اللي كتكون فيه درجه الحراره ثابته، دونك هاد طومبيراتور متسناها بهاد المثلث اللي بالاحمر. لو تيب 6 الغوفغواديسمون مشى لينا حتى ل 1330 دوغري سيلسيوس، دونك هنا الفراكسيون مولير بالنسبه لبي راه كتساوي 1، دونك راه هي هادي. كيكون هاد بي في ليطا بيغ، يعني كيكون غير بوحدو، ما كيكونش عندنا ميلونج ما بين ا و بي، دونك هاد طومبيراتور متسناها بهاد البوان اللي بالاحمر. كيبقى لك غير تربط ما بين هاد لي بوان اللي عندنا، غادي تحصل على هاد المنحنى اللي بالخضر، وكذلك غدير واحد مستقيم ما بين هاد المثلثات اللي عندنا بالاحمر باش نحصلوا على هاد لو بالي هذا. وهذا هو الدياغرام ديالنا. دابا كيبقى ليا نوضح لكم كل ريجيون واشنو فيها، كل مجال وشنو فيه. بالنسبه للفوق دائما كيكون عندنا الليكيد هوموجين. الى جينا لهذا المجال هذا غادي نشوف على اليسار غادي نلقى ا في ليطا سوليد، ولا شفنا على اليمين غادي نلقى ليكيد، كنكتبوا ا في ليطا سوليد زائد ليكيد. الى جينا هاد لا ريجيون غنشوف على اليمين غنلقى هاد بي في ليطا سوليد، ولا شفنا على اليسار غنلقاو ليكيد، كنكتب بي في ليطا سوليد زائد ليكيد. اما لتحت غادي نشوف على اليمين غنلقى بي في ليطا سوليد، غنشوف على اليسار غنلقى ا في ليطا سوليد، كنكتب ا في ليطا سوليد زائد بي في ليطا سوليد. دابا غادي نتكلم لكم على لا ميسيبيليتي. الا لاحظتوا معايا في العنوان قلنا دياغرام نو ميسيبيليتي ا ليطا سوليد. لا ميسيبيليتي بكل بساطه كتعني الامتزاج. الا جينا لهاد لا ريجون اللي كاينه تحت كنلقاو ا في ليطا سوليد زائد بي في ليطا سوليد، يعني اللي جبنا واحد المجهر يمكن ليا نميز ما بين هاد لي دو كورب سوليد، يعني ما كاينش واحد الامتزاج كلي، ما كنلقاش واحد لا فاز وحده. كنقول عندي دياغرام نون ميسيبيليتي ا ليطا سوليد، حيت لتحت عندي ليطا سوليد. دابا غادي ننتقلوا لواحد لي دو ديفينيسيون ديال لي دو كورب مهمين في الدياغرام بينير، اللي هما لا كورب ديال ليكويديس اللي عندنا بالغوز سي لا برانش دو سوليديفيكاسيون كومونسونت، يعني واحد لا برانش اللي كيبدا فيها كيتشكل لينا هذاك السوليد، حيت الفوق كنلقى الليكيد، غير كنوصل هاد لا برانش هادي كنلقى تشكل ديال السوليد، حيت الا فتناها كنلقاو الليكيد بلي السوليد، كنقول ليها ليكويديس سي لا برانش دو لا سوليديفيكاسيون كومونسونت. وكاينه هاد لا برانش هادي غير باش نتفق معكم في واحد القضيه ديال النطق ديال هاد ليكويدوس ولا ليكويديس ولا على حسب النطق ديال اي لغه، حيت كاين شي مصطلحات اللي كتلقاهم في اللغه الفرنسيه ولكن الاصل ديالهم ماشي فرنسي. دونك هنايا
كيمشيو الطلبة النطق ديالهم على حسب اللغة الفرنسية، رغم ان الاصل ديالهم ماشي فرنسي. بحال باللغة الاسبانية كنقولوا ليكويدوس، باللغة الانجليزية ليكويداس. اما النطق ديالها راه كيمشي بحال سوليديس ليكيديس. حنا في لاشين ديالنا كنقولوا ليها ليكويديس، احترمنا السياق ديالها في اللغة الفرنسية وكذلك سهل النطق ديالها. دابا غنتساقلوا لا ديفينيسيون ديال هاد لا كورب هادي اللي بهاد اللون هذا اللي كنقولوا ليها لا كورب دو سوليديس. سي لا برانش دو سوليديفيكاسيون فينيسونت، يعني البلاصه اللي كينتهي فيها التصلب. بالنسبه ليكزارسيس اللي غادي نشوفوا في الفيديوهات اللي جايين كيقول لك مثلا رسم لي لا كورب داناليز تيرميك في هاد لا كومبوزيسيون. على سبيل المثال غادي نرسموا واحد لا كورب داناليز تيرميك في هاد لا كومبوزيسيون 0.8 بالنسبه لبي. الا درنا الغوفراديسمون من هاد لو بوين ام حتى لهاد لو بوين ان اللي فيها لا كورب ديال ليكويديس كيكون واحد الاصطدام. هذاك الاصطدام كنمشي انا لا كورب داناليز تيرميك كنغير من المسار ديالها. الا لاحظتوا معايا في لا كورب داناليز تيرميك تغير لي المسار ديالها واحد شويه، من بعد كيبقى غادي الغوفراديسمون حتى لو بوين او. هنا كنلقاو واحد لو باليي كنمثلو في لا كورب داناليز تيرميك بالباليي، وكيبقى غادي الغوفراديسمون حتى لو بوين بي. ما بين لو بوين ام و ان عندنا غير ليكيد، اما البوين ان و او عندنا بي في ليطا سوليد زائد ليكيد. اما ما بين لي دو بوين او و بي عندنا ا في ليطا سوليد زائد بي في ليطا سوليد. دابا غنشوفوا واحد ليكزامبل ديال دياغرام بينير ديال دو كونستيسيون اش دوزو اللي هو الماء و ان اس ال اللي هي الملحه. الا جينا الفوق قلنا كاين ليكيد هوموجين. الا بغينا نحسبوا لا فاريونس اللي كتساوي سي نومبر دو كونستيسيون انديبوندون، في هاد الحاله عندنا دو كونستيسيون اللي هما اش دوزو ان اس ال. دونك سي كتساوي جوج. مره كنديروا زائد واحد، مره كنديروا زائد اثنان. كنديروا زائد واحد الا كان عندنا فاريابل واحد انتونسيف. دياغرام بينير عندنا غير فاريابل واحد اللي هو لا تمبيراتور درجه الحراره. كيف كتلاحظوا معايا كاين غير درجه الحراره. الفوق عندنا ليكيد هوموجين، عندنا غير فاز وحده دونك فيه كتساوي واحد. لا فاريونس كتساوي سي زائد واحد موان في سي هي جوج زائد واحد ناقص فيه هي واحد، دونك غتعطيكم لا فاريونس كتساوي جوج. الا جينا لهاد لا ريجون اللي فيها ان اس ال في ليطا سوليد زائد ليكيد، باش نعرف شنو عندي في هاد المجال كيف ذكرت لكم كنشوف على اليمين كنلقى ان اس ال في ليطا سوليد، غنشوف على اليسار غنلقى الليكيد، كنكتب ان اس ال في ليطا سوليد زائد ليكيد. الا بغينا نحسب لا فاريونس في هاد المجال نفس الطريقه سي كتساوي جوج. قلنا دو كونستيسيون انديبوندون اللي هما اش دوزو و ان اس ال. كنديرو زائد واحد لان كاين غير فاريابل واحد انتونسيف اللي هو درجه الحراره. بقى لينا لو نومبر دو فاز، عندنا دو فاز لان عندنا دو سوليد، كل سوليد كيتحسب فاز وحده. كاين واحد لو بوين اوتيكتيك كنرمزوا ليها ب او، غادي نتكلموا عليها فيما بعد في هذا الفيديو. وهاد لا كورب اللي كاينه بالاحمر كنسميوها لا كورب ديال ليكويديس كيف شرحناها، ولا كورب ديال سوليديس هي هادي من الزيرو حتى لناقص 23. وهاد الخط هذا اللي برك عليه هنايا حتى للفوق هنا. هاد النوع من لي دياغرام كيتسمى دياغرام نون ميسيبيليتي ا ليطا سوليد. دونك لاحظوا معايا هاد الصوره ومن بعد غادي نقرا لكم هاد النص ونشرحوا لكم. قال لك pour que le chlorure de sodium يعني في l'état solide puisse se dissoudre dans un liquide, il faut suffisamment d'énergie pour casser les liaisons électrostatiques qui maintiennent les ions Na plus et Cl- dans la forme solide. Si une réaction chimique endothermique à 3900 joules sont nécessaires par mol de sel pour le dissoudre. NaCl هي الملحة دونك في l'état solide. إلا بغينا ندوبو هاد NaCl اللي هي الملحة خاصنا واحد الطاقة باش نهرسو واحد لي ليزون الكتروستاتيك ديال Na بلس و Cl-. قال لك هاد التفاعل الكيميائي كيكون ماس للحرارة، خاصنا 3900 جول باغ مول باش ندوبو هاد الملحة. قال لك lorsqu'on met des sels dans de l'alliage, celui-ci va se dissoudre en présence de l'énergie de l'alliage qui devient plus froide. Le chlorure de sodium s'associe alors avec de la glace pour former un mélange d'eau salée. La glace en présence de sel n'est plus stable. Elle fond pour former un mélange possédant des propriétés différentes de l'eau pure. La température nécessaire pour que de la glace subsiste devient donc inférieure à 0. قال لك الا شدينا NaCl الملحه ودرناها في الثلج غادي تذوب لينا، يعني غادي يتكسروا لينا هذوك لي ليزون ديال Na بلس و Cl- بفعل هذاك الثلج، لان كيف ذكرنا في الاول باش تذوب لينا الملحه خاصها واحد الطاقه. دونك هذيك الطاقه غادي تاخذها من الثلج لان الثلج بارد بزاف.
ولا لاحظتوا معايا في هاد الصورة المناطق اللي كيكون فيها التلج بزاف كيشدوا الملحة وكيبداو يرشوها في الطرقان، كيخليو واحد المدة زمنية معينة هذاك التلج كيذوب لينا بوجود الملحة، وكنحصلوا على واحد سوليسيون ولا ميلونج كنسميوه سوليسيون صالين كيف ذكرنا المياه المالحة. وهاد التجربة يمكن لكم ديروها، شدوا التلج وديروا فوق منه الملحة وخليو واحد المدة زمنية، غادي تلقاو بانه داب لكم في واحد المدة زمنية سرع من هذيك المدة اللي غادي تخلي التلج بوحدو. يعني الملحة كتساعد باش يذوب لينا هذاك التلج بسرعة. دابا غادي ننتقلوا واحد الحاجة اخرى ديال لي كومبوزي ديفيني. في لي دياغرام بينير كاين جوج ديال الانواع ديال لي كومبوزي ديفيني، كاين كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت وكاين كومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت. غادي نبداو باول حاجه كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت. الا لاحظتوا معايا في هاد الدياغرام عندي واحد كومبوزي ديفيني اللي هو هاد سي، وهذا كنسميوه كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت. ان كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت c'est un composé dont le liquide et l'eau solide en même composition. كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت هو هذا السي اللي واقف رأسيا، عنده نفس لا كومبوزيسيون في السوليد والليكيد. لا كوب ديال ليكويديس هي هذه اللي بالصفر، ولا كوب ديال سوليديس هي هذه اللي بالاحمر. دابا شرحت لكم كومبوزي ديفيني فوزيون كونغريونت، بقاو لي لي بوين او تيك تيك اللي هما هادو او 1 او 2 هادو غنشرحو في هاد الفيديو. بقاني نشرح لكم كومبوزي ديفيني فوزيون نو كونغريونت. دونك الا لاحظتوا معايا راه كلشي واضح وبسيط وسهل. دابا غنتاخلو واحد ليكزامبل. في هاد ليكزامبل عندنا دياغرام بينير ديال دو كومبوزي، غير هاد لي دو كومبوزي شكلوا لينا واحد كومبوزي ديفيني فوزيون كونغريونت اللي هو هذا CA2 AL2 SiO7. بالنسبه لي بوين او تيكتيك نعرفوا شنو هي ان او تيكتيك. قال لك ان او تيكتيك est un mélange de deux corps purs qui font et se solidifient à température constante. mélange ما بين واحد الجسمين اللي انصهروا لينا وتصلبوا في درجه الحراره ثابته. ملي غادي نخدمو ليكزارسيس دونك غادي نوضحو هاد لي بوين او تشيك مزيان، ولي كومبوزي ديفيني فوزيون كونغريونت نو كونغريونت الرسم ديالهم كيفاش حنايا كنرسمو في الدياغرام. دونك غادي تشوفوا مجموعه ديال ليكزارسيس من بعد هاد الفيديو، لان في ليكزارسيس كيكون واحد التطبيق تام بالنسبه لهادشي اللي شفنا في هاد الكود. وبالنسبه لهاد ليكزامبل راه كلشي واضح وباين. بالنسبه لكل مجال كيفاش كنحددوا لا فاز اللي فيه هذه ديجا تكلمنا عليها سابقا. كتمشي لاي مجال كتشوف غير على اليمين شنو عندك ولا على اليسار اشنو عندك. دابا غنتقلوا للكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت. الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت الرسم ديالو هو هذا اللي درتو باللون الزرق، ولكن كيجي هنايا كتلقى في واحد لا ريجيون فيها السوليد بليس الليكيد، بعد الا طلعتي الفوق بعد كتلقى الليكيد هوموجين. دائما الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت كتلقى لا فان ديال هذا المحور الرأسي ديالو كاين واحد لو بالي، فوق منه كتلقى واحد المجال فيه الليكيد بليس سوليد، فوق منه عاوتاني كتلقى الليكيد، ماشي بحال كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت. لا فان ديال هاد المستقيم الرأسي كتلقى الليكيد هوموجين، وهاد البوان بي كنسميوها بوان بريتيكتيك. يعني هاد الكومبوزي سي في ليطا سوليد كيعطيني في هاد المجال هذا ليكيد زائد بي في ليطا سوليد، ماشي بحال كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت ليكيد كيعطيني هاد كومبوزي سي في ليطا سوليد ولا الكومبوزي سي في ليطا سوليد كيعطيني الليكيد. لا كورب داناليز تيرميك ديجا تكلمنا عليها، كنديرو غوفواديسمون من البوان ام حتى لهاد البوان ان. دونك الغوفواديسمون في هاد المجال اللي فيه الليكيد غيبقى غادي الغوفواديسمون عادي حتى لهاد البوان ام بريم اللي غادي نلقاو فيها لاباريسيون ديال بروميير كريستون ديال بي. من بعد غيمشي الغوفواديسمون حتى لهاد لو بالي، دائما لو بالي كنمثلوه ببالي. وفي هاد المجال هذا راه كاين بي في ليطا سوليد زائد ليكيد، يعني في هاد لو بالي هاد بي كيعطيني سي في ليطا سوليد اللي هو هاد كومبوزي ديفيني فوزيون نو كونغريونت اللي هو هذا. من بعد كيمشي الغوفواديسمون في هاد المجال اللي كنلقاو فيه سي في ليطا سوليد زائد ليكيد كنمثلوه ببالي، بحيث سي كيعطيني ا في ليطا سوليد اللي هو هذا على اليسار، وكيمشي الغوفواديسمون في هاد المجال اللي كنلقاو فيه ا في ليطا سوليد زائد سي في ليطا سوليد. دابا غنتقلوا لواحد الدياغرام اللي فيه لي فاريتي زالوتروبيك. لي فاريتي زالوتروبيك كتلقى ميم كومبوزي مي ديفيرون فورم. باش نفهموا لي فاريتي زالوتروبيك في لي دياغرام ضروري خاصنا نخدموا واحد ليكزارسيس.
دونك انايا من بعد هاد الفيديو غادي نوضع مجموعه ديال الفيديوهات فيهم غير لي زيكزارسيس، وكاين جوج ديال الفيديوهات اللي فيهم لي فاريتي زالوتروبيك، دونك شرحتهم مزيان بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. المهم انا غادي نعطيكم واحد الفكره على لي فاريتي زالوتروبيك. الا سولك الاستاذ ديالك قال لك شنو هما لي فاريتي زالوتروبيك، غادي تقول ليه ميم كومبوزي مي ديفيرون فورم. ولكن خاصك تعطيك واحد المثال، نعطيك واحد المثال اللي بسيط بحال الكربون ديامون والكربون غرافيت. الديامون والغرافيت كيتكونوا اساسا من الكربون، ولكن الشكل ديالهم ماشي بحال الشكل ديال الكربون ديامون عنده واحد الشكل بيلوري، يعني كريستال، واحد الشكل شفاف لامع. كنعرفوا بان الالماس باهظ التكلفه، الثمن ديالو غالي، ماشي بحال الكربون غرافيت الشكل ديالو جاي تقريبا الاسود داكن. دونك كيتكونوا اساسا من الكربون، ولكن الشكل ديالهم مختلف. علاش؟ لان الكربون ديامون باش نشكلوه خاصنا واحد لابريسيون اللي كبيره بزاف، وواحد درجه الحراره اللي مرتفعه بزاف. دابا غنتساقلوا حاجه اخرى اللي جديده وسهله، دياغرام دوتامان. هاد دياغرام دوتامان حنايا تعلمنا سابقا كيفاش كنديروا لي كورب داناليز تيرميك. على سبيل المثال عندنا واحد لي كورب داناليز تيرميك، هاد لا كورب داناليز ا و بي كيكونوا في ليطا بيور. لا كومبوزيسيون ديالهم معروف بالنسبه للا راه هي هادي على اليسار، و بي راه هي هادي اللي على اليمين. كتاخذ لي طومبيراتور دو فوزيون ديالهم البلاصه اللي كيتغير فيها المنحنى. دونك ها هي البوان الاولى هي هادي بالنسبه لا، دونك غادي تجي هنايا. وبالنسبه لبي لو بوين دو فوزيون ديالها هي هادي. دياغرام دو تاما كنديروه غير باش نحدو لو بوين او تيك فين جاتنا بالضبط. كنمشيو لهاد لي كورب داناليز تيرميك واحد وجوج، وهاد الاو زعما كاين فهاد الاو عندنا الاو تيك ولا كورب داناليز الثالثه. كنمشيو لهاد لي بالي اللي كتكون فيهم درجه الحراره ثابته. بالنسبه لهاد لو بالي اللي بالزرق كناخدو هاد المسافه ديالو بالمسطره، مثلا كتساوي 0.6 سنتيمتر. كنمشي للدياغرام ديجا كيكونوا عاطيني لا كومبوزيسيون ديال هاد لا كورب داناليز تيرميك كاينه في الدياغرام، وكنمشي لدرجه الحراره ديال هاد لو بالي هذا، وهاد المسافه ديال هاد لو بالي كنديرها للاسفل لتحت. ونفس الطريقه بالنسبه لا كورب داناليز الثانيه كناخد هاد لا ديستانس اللي بالاحمر، وكنمشي لا كومبوزيسيون ديالها وكنديرها راسيا لتحت. كذلك بالنسبه لهاد لا كورب داناليز تيرميك، هاد او اللي فيها الاو تيك. دونك هاد لا ديستانس هي 2.4. غنمشي لا كومبوزيسيون ديالها وغنديرها راسيا للاسفل، وبقى لينا اخر كورب داناليز تيرميك اللي المسافه ديالها هي 1.2. غنمشي لا كومبوزيسيون ديالها وغنديرها راسيا لتحت. من بعد غادي نحيطهم بواحد المثلث، والتقاعر ديال هذاك المثلث هنايا فهاد البلاصه اللي درت الاسقاط ديالها الفوق مع هاد لو بالي كتلقى لو بوين او تيك اللي هي هادي. حنايا دائما في قناه اسود المعرفه ما كنكتفيوش غير بالكور فقط. راه كيف ذكرت لكم في لي فاريتي زالوتروبيك كاينين جوج ديال لي فيديو فيهم اكزرسيس مختلفين، وكذلك عندنا واحد فيديو اخر مع لي سيري ديال لي زيكزرسيس فيهم واحد التمرين اللي خاص غير بدياغرام دو تاما. يعني من خلال لي كورب داناليز تيرميك كنحدو ليهم البوين او تيك فين جاتنا من خلال هاد لا ريغل اللي وريتكم دابا، لا ريغل دو تاما. دابا غادي نتاخلو دياغرام افيك ميسيبيليتي توتال ا ليطا سوليد. لا ميسيبيليتي ديجا شرحناها وتكلمنا عليها. قال لك لا miscibilité, formation d'un mélange parfaitement homogène. Une miscibilité totale à l'état solide signifie que lorsque le système est solidifié, il ne reste qu'une seule phase en présence. تشكيل واحد الميلونج اللي كيكون كامل خليط متجانس. ملي كتقول لا miscibilité totale يعني في l'état solide كاينه غير فاز وحده. على سبيل المثال درتي واحد الميلونج ديال دو كورب، درتي ليهم الميلونج في l'état solide لقينا فاز وحده، نقولوا عندنا ميسيبيليتي توتال. درتي ميلونج وما لقيتيش في ليطا سوليد فاز وحده، لقيتي دو فاز، كتقول نو ميسيبيليتي. رègle générale pour que deux composants soient entièrement miscibles à l'état solide, 4 conditions doivent être remplies. خاص يتحققوا لنا 4 ديال لي كونديسيون باش نحصلوا على لا ميسيبيليتي توتال à l'état solide. الكونديسيون الاولى différence de diamètre atomique inférieur à 15%. خاص الفرق ديال القطر اتوميك ما بين هاد لي دو كومبوزي خاصهم يكونوا صغر من 15%. دوزيام كونديسيون قال لك ميم ستركتور كريستالين.
هاد لي دو كومبوزي خاصهم يكونوا عندهم نفس الشكل، يعني البنية البيلورية فالونس ايغال، عندهم لي زيليكترون دو فالونس ديالهم متساويين، الكترونيغاتيفيتي سومبلابل، يعني الالكترونيغاتيفيتي ديالهم متشابهة. الشكل ديال دياغرام ميسيبيليتي ا ليطا سوليد كيكونوا على هاد الشكل، يعني في ليطا سوليد كنلقاو غير فاز وحده كنقولوا ليها سوليسيون سوليد. الفوق راه كاين ليكيد هوموجين هادي باينه، الرواس اللي شفنا على اليسار غنلقاو الليكيد، واللي شفنا على اليمين غنلقاو سوليسيون سوليد. لا كوب ديال ليكويديس هي هادي اللي بالاحمر، لا كوب ديال سوليديس هي هادي اللي بالصفر. الفرق ما بين هاد لي دو كوب داناليز تيرميك غير هنايا عندنا سوليديفيكاسيون ديال ميلونج، يعني دو كومبوزي مختلفين، ماشي بحال هاد لا كوب داناليز تيرميك اللي كنلقاو فيها واحد لو باليي كتكون فيها سوليديفيكاسيون دان كوربور، يعني غير كونستيتيون واحد، ماشي بحال هاد لا كوب داناليز تيرميك اللي كيكونوا فيها دو كونستيتيون، ماشي بحال هاد لا كوب داناليز تيرميك اللي كيكونوا فيها دو كونستيتيون. دابا غنتاقلوا جزء اخر دياغرام افيك ميسيبيليتي بارسيال ا ليطا سوليد. قالك سي لي رègles de miscibilité ne sont pas entièrement satisfaits, on aura une miscibilité partielle ou encore la formation de composés intermédiaires. يعني الا ما كانوش متحققين لينا لي ريغل اللي بربعه اللي شفنا سابقا ديال لا ميسيبيليتي توتال ا ليطا سوليد، راه كتكون عندنا لا ميسيبيليتي بارسيال ا ليطا سوليد. باش نعرفوا عندنا دياغرام افيك ميسيبيليتي بارسيال ا ليطا سوليد، دونك الشكل ديالهم كيكونوا بحال هكايا. اون فوا يبان لك غير هاد القوس هذا اللي كنسميوهم سوليسيون سوليد من جوج ديال الجوايه ولا جهه وحده، عرف بان عندك النوع ديال هاد الدياغرام ميسيبيليتي بارسيال ا ليطا سوليد. في هاد الدياغرام هذا قال لك ميسيبيليتي كومبليت ا ليطا ليكيد، يعني الفوق هنا كنلقى غير فاز وحده اللي فيها ليكيد هوموجين. اما هذه قال لك سوليبيليتي اللي هي الذوبانيه بارسيال ا ليطا سوليد، يعني ذوبانيه جزئيه في ليطا سوليد. لا كورب ديال ليكويديس هي هذه اللي بالاحمر، ديال السوليديس هي هذه اللي بالازرق، وكاينين دو كورب ديال سوليفيس اللي وحده جاتنا من جهه ديال ا وحده جاتنا من جهه ديال بي. وهاد الاقواس اللي عندنا في اليسار وفي اليمين كنقولوا لهم لي سوليسيون سوليد، يعني في هاد لا ريجيون هذه كاينه سوليسيون سوليد ديال ا، هاد لا ريجيون اللي كاينه على اليمين كاينه سوليسيون سوليد ديال بي، من تحت غنشوف على اليمين نلقى سوليسيون سوليد ديال بي، ونشوف على اليسار نلقى سوليسيون سوليد ديال ا. هاد لا ريجيون هادي غنشوف على اليسار غنلقى سوليسيون سوليد ديال ا، نشوف على اليمين غنلقى الليكيد. هنايا في هاد المجال غنشوف على اليسار غنلقى الليكيد، وعلى اليمين غنلقى سوليسيون سوليد ديال بي. غنشوفوا هاد ليكزامبل قالك 3 فاز سون اون ايكيليبر، هاد درجه الحراره ديال 183 دوغري سيلسيوس. اون ايكيليبر يعني كنلقاو 3 ديال لي فاز. قالك لا بروميير فاز ليكيد لا كومبوزيسيون ديالها 62% بالنسبه للاس ان اللي هي هذه جاتنا في هذا لو بوين او سيكسيك، وكاينين دو فاز سوليد. الفا كنعنيو بها سوليسيون سوليد ديال هاد البلومب بي بي، وبيتا كنعنيو بها سوليسيون سوليد ديال اس ان. عطاونا لي كومبوزيسيون ديالهم، يعني جاونا في هاد البلاصه هذه كنلقاو 3 فاز. دابا غادي نشوفوا اخر حاجه لا رègle دي مومون. La règle des moments aux règles des segments inversés. Suivant la loi de la conservation de la masse et la règle des bras de Levier valide pour les domaines biphasiques des diagrammes binaires, il est possible de calculer les proportions relatives de chacune des phases. La règle de moment, suivant la loi de la conservation de la masse انحفاض الكتلة، كنستعملوا هاد لا ريغل في لي دياغرام بينير. انا غادي نعطيكم الفكره ديال هاد لا ريغل دو مومون باش دائما تبقاو عاقلين عليها. علاش كنديروا هاد لا ريغل دو مومون؟ دابا في لي دياغرام بينير نقدروا تصادفوا شي سؤال درنا واحد الميلونج ما بين دو كونستيتيون، ميلونج ما بين دو كونستيتيون، وكيعطيك لا ماس ديال هذيك الميلونج ديال كل كونستيتيون. من بعد السؤال كيقول لك حدد ليا لا ماس ديال لي فاز اللي عندنا في واحد درجه الحراره، هما كيعطيوها لك نتايا من خلال لا ماس ديال لي دو كونستيتيون اللي عطاوها لك. يمكن لك تجبد لا كومبوزيسيون، وهذه سهله ودرناها في هذا الكره في الاول. نجبد لا كومبوزيسيون وكيعطيك درجه الحراره، يعني كتولي عندك لا كومبوزيسيون ودرجه الحراره. هذيك البوين اللي غادي تلقى في الدياغرام راه هي البوين ام. غادي تشوف على يدك اليمنى الصدام الاول مع شي كومبوزي ديفيني ولا اي حاجز، هذيك هي البوين كا. تشوف على يدك اليسرى الصدام الاول مع شي كومبوزي ديفيني ولا اي شي حاجه، هذيك هي البوين اش. دابا انا عطيتكم الفكره، دابا غنجيو القواعد. قال لك لا ماس ديال الليكيد
الا زدنا عليها لا ماس ديال السوليد كتعطينا لا ماس توتال. هاد لا ماس ديال الليكيد ولا ماس ديال السوليد هما اللي كنقلبوا عليهم. اما لا ماس توتال راه هما ديجا في التمرين كيعطيوها لك، كيعطيوك لا ماس ديال الكونستيتيون الاول ولا ماس ديال الكونستيتيون الثاني، اجمعهم هذيك هي لا ماس توتال. قال لك لا ماس ديال الليكيد في هاد لو بوين اش، لا ماس ديال الليكيد الا ضربناها في هاد لا ديستانس اش ام، هاد اش ام كتكون بوزيتيف، كتاخد لا كومبوزيسيون ديال بوين ام اللي كبيره ناقص لا كومبوزيسيون ديال بوين اش اللي صغيره كتكون بوزيتيف، كتساوي لا ماس ديال السوليد في هاد لو بوين مضروبه في هاد لا ديستانس ام كا، وهاد لا ديستانس ام كا راه كتاخد لو بوين اللي كبيره يعني لا كومبوزيسيون اللي جات في البوين كا اللي كبيره ناقص لا كومبوزيسيون اللي جاتنا في البوين ام اللي صغيره حيت كتكون بوزيتيف. غادي نشد هاد ام فوا كا غنجيبها من تحت لا ماس ديال الليكيد، غادي تعطيكم لا ماس ديال الليكيد على ام كا، وهاد اش ام غنجيبها من تحت لا ماس ديال السوليد، غادي تعطيكم لا ماس ديال السوليد سيغ اش ام اللي كتساوي لا ماس ديال الليكيد على ام كا، يعني كتساوي لا ماس ديال السوليد زائد لا ماس ديال الليكيد على لا سوم ديالهم هي اش ام زائد ام كا، وهاد لا ماس ديال السوليد زائد لا ماس ديال الليكيد كتساوي لا ماس توتال. يعني الا بغي نجبد لا ماس ديال السوليد كتساوي لا ماس توتال، لان لا ماس ديال السوليد زائد لا ماس ديال الليكيد قلنا كتساوي لا ماس توتال، وهاد اش ام زائد ام كا راه كتساوي اش كا، هاد لا ديستانس ديال اش ام زائد ام كا راه كتساوي هاد لا ديستانس كامله اش كا. نفس الطريقه بالنسبه لا ماس ديال الليكيد اللي كتساوي لا ماس توتال فوا ام كا سيغ اش كا. دابا غنعطيكم واحد المثال ولكن غنجبدو فيه لي كومبوزيسيون ديال لي فاز اللي عندنا في واحد الطومبيراتور ديجا هما عطاونينا، ماشي بحال دابا وريتكم هاد لا ريغل دي مومون اللي كنجبدو لا ماس ديال السوليد ولا ماس ديال الليكيد باش نخدمو على جميع الاحتماليات، حيت كاينين 3 ديال الفيديوهات فيهم لي ريغل دو مومون غادي نشرهم مباشره من بعد هاد الفيديو. المهم انا غادي نرجع معكم القاعده باش تعقلوا عليها مزيان. الا بغيتو تجبدوا لا ماس ديال السوليد في هاد لو بوين كا هادي كتساوي لا ماس توتال مضروبه في هاد لا ديستانس اش ام على هاد المسافه كامله اش كا. بغيتي لا ماس ديال السوليد كتاخد هاد لا ديستانس اش ام يعني لا ديستانس ديال الجهه المقابله ديالها. بغيتي لا ماس ديال الليكيد نفس الطريقه كتساوي لا ماس توتال فوا ام كا. ها انت بغيتي لا ماس ديال الليكيد، ها الليكيد فين جانا قال لك كتساوي لا ماس توتال فوا هاد لا ديستانس ام كا، ام كا الجهه المقابله ديالها على هاد لا ديستانس كامله اش كا. هادي عقلوا عليها مزيان. ومن هاد لا ماس هادي ديال السوليد والليكيد يمكن نجبدو البروبورسيون دي فاز يعني النسب ديال لي فاز اللي عندنا في هاد درجه الحراره اللي عطاوني لنا كتساوي 780 دوغري سيلسيوس، حيت في هاد التمرين هذا قال لك على كومبوزيسيون 70% بالنسبه للسي اي اللي هي 30% بالنسبه لاجي، وعطاونا درجه الحراره اللي هي 780 دوغري سيلسيوس. خاصنا 3 بوين، دونك لقينا درجه الحراره ولا كومبوزيسيون كاينه في هاد السهم هذا، هاد المحور باللون الزرق. دونك لقينا هاد لو بوين هادي فيها لا كومبوزيسيون درجه الحراره. شفنا على اليمين دونك الصدام الاول لقينا هاد لو بوين هادي مع هاد لا فاز بيتا. شفنا على اليسار لقينا هاد الصدام مع هاد لو بوين اللي فيها لا فاز ليكيد. بالنسبه للبيتا كاينه 92% بالنسبه سي اي، وديال الليكيد 28% بالنسبه سي اي. خاصني نجبد لا بروبورسيون ديال بيتا والبروبورسيون ديال الليكيد يعني نسبه مئويه ديال بيتا وديال الليكيد. اما لا كومبوزيسيون راه كتعني فين كيتواجدوا ليا بالنسبه للسي اي ولا بالنسبه لاجي. اما البروبورسيون يعني النسبه ديال لا فاز بيتا وكذلك النسبة ديال لا فاز ليكيد في هذيك درجة الحرارة وفي هذاك الميلونج. الا بغيتي البروبورسيون ديال بيتا طريقة سهلة غادي نتبعو غير قاعدة كتساوي من الجهة البيتا فين جاتها، جاتنا من الجهة ديال اليمين، غتجي الجهة المقابلة كتاخد هاد لا ديستونس يعني البلاصة ديال الميلونج وبلاصة ديال الليكيد. هاد لا ديستونس هادي كدير الفرق ديالها يعني الفرق ديال لا كومبوزيسيون، كتاخد لا كومبوزيسيون اللي كبيرة اللي هي 70 كتنقص منها لا كومبوزيسيون اللي صغيره اللي هي 28 على لا كومبوزيسيون من ال البيتا. كتاخد لا كومبوزيسيون ديال البيتا اللي هي 92 وكتنقص منها لا كومبوزيسيون ديال الليكيد اللي جاتنا 28 كتضربها في 100 كتعطيك 66%. وبالنسبه للبروبورسيون ديال الليكيد قلنا كتمشي الجهه المقابله يعني كتاخد هاد لا ديستونس من البوين بيتا حتى البوين اللي فيها الميلونج الكبير ناقص الصغير يعني 92 ناقص 70
على هاد لا ديستونس كاملة من الليكيد حتى البيضة اللي هي 92 ناقص 28 ضرب فيها في 100 غادي تعطيك لا بروبورسيون ديال الليكيد كتساوي 34%. دونك طريقة سهلة وواضحة وبسيطة